السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفونا واهلا بيكم في مطبخ ساسي. ان شاء الله النهارده هنعمل اللبن الرايب في البيت. يلا نشوف الطريقه. اول حاجه بالنسبه للبن الرايب، دايما بتسأل لان دايما لما ببقى عامله مثلا مخبوزات او حاجه دايما بقول ان انا بحط لبن رايب، فدايما يعني بنات كتير يقولوا لي اللبن الرايب بيتعمل ازاي، فانا بقيت اجاوب كتير على السؤال في التعليقات. فان شاء الله باذن الله النهارده هنعمل حلقه عن اللبن الرايب. اللبن الرايب ليه اكتر من طريقه، النهارده ان شاء الله هنعمل اسهل طريقه فيهم. والطريقه اللي انا بعملها وبشتغل بيها، بعمل بيها المخبوزات اللي موجودة على القناة. معايا لتر حليب بدرجة حرارة المطبخ، او ممكن تدفيه على النار يبقى درجة حرارته 40 يعني بحيث ان انت تستحملي درجة يبقى دافي، تستحملي يعني لما تحطي ايدك صبعك فيه تستحملي درجة الحرارة بتاعته ما يبقاش بيغلي. ممكن طبعا الحليب ده كامل الدسم. ممكن برضو نشتغل بحليب ما يكونش كامل الدسم. في طريقتين، طريقة ان انت تجيبي الحليب زي ما موجود معايا، الحليب طبعا انا مش غالياه، هشتغل بيه هو مش مغلي، وهشتغل بيه كامل الدسم بالقشطة بتاعته بكل حاجة. في طريقة تانية اللي انا دايما اللي انا بطلع منها اللبن الرايب للمخبوزات، دي ببقى انا اصلا غاليه اللبن اوريدي، يعني غاليه اللبن وحاطه في التلاجة، وببقى شايله القشطه فممكن اخد من الحليب اللي هو في التلاجة ده وبقوم حاطاه مثلا في اي كوبايه وبغطيه وبسيبه بره التلاجة لحد ما يروب. طبعا عشان الحليب يروب بيفرق من الصيف للشتاء. يعني احنا دلوقتي احنا في شهر، احنا النهارده كام؟ النهارده تقريبا 19/4، النهارده 19/4 فعلا. احنا لا صيف ولا حر، هو يعني احنا جو بين البنين. انا عن نفسي ما بظبطلوش وقت في الصيف بالذات، بفضل ابص عليه لحد ما الاقيه الحليب اللبن الرايب مسك نفسه. في الشتاء 3 ايام، يعني هنصبهم ونسيبهم 3 ايام بالظبط. يعني مثلا انا دلوقتي بشتغل دلوقتي العشاء، لسه العشاء قدنا دلوقتي. في الشتاء هنصب الحليب، سواء الحليب كده مش مغلي وكامل الدسم او حليب مغلي وشايلين قشطته، بصب. والنهارده مثلا، هو النهارده ايه؟ النهارده الاربع يبقى بحسب النهارده بقى ايه، اربع وخميس جمعه سبت، لان طبعا احنا في اخر اليوم دلوقتي مش هحسب اليوم، يبقى احسب مثلا خميس وجمعه وسبت. السبت العشاء، يعني العشاء السبت يبقى عدى 3 ايام، انا دايما بعمل كده. 3 ايام في الجو الساقعه وكوني مغطياها تلاقيه ماسك نفسه وبقى كويس جدا. بالنسبه للحليب اللي معانا دلوقتي اهو، انا حابه اعمل اللبن الرايب في، يعني ان انا اكله مثلا بالعيش، ونقدر كمان نعمله عصير لبن رايب، وبيبقى احسن بكتير من اللي احنا بنشتريه من بره، لان اللي احنا بنشتريه من بره اللبن الرايب للاسف بيرفع نسبة الكوليسترول في الدم. اللبن الرايب اللي هو البيتي ما بيبقاش كده، يعني خصوصا لو احنا شايلين منه القشطة بتاعته. تمام، مفاهيم هتدخل في بعضها. هغطيهم وهسيبهم، انا مش هحدد هسيب لهم قد ايه، لان الجو بين البنين انا ما بعرفش احدد في الوقت ده، بعرف لما بلاقي ممكن يعني هما في الوقت اللي احنا فيه ده ممكن يقعدوا يوم كامل. تمام، على حسب ما تمسكيه وتلاقيه مسك نفسه ما بقاش ميه كده، يبقى خلاص تمام، وما تسيبيهوش زياده، لان لو سبتيه زياده ممكن تيجي تاكليه تدوقيه تلاقيه ممرر. اللبن الرايب فيه بنات كتير يقولك ايه، انا اللبن سبته في التلاجة او الحليب انا سبته في التلاجة وبعدين لقيته مسك نفسه ارميه. على فكرة اللبن ممكن يروب او الحليب ممكن يروب في التلاجة لو انت سبتي الحليب كتير في التلاجة، يعني انت ممكن تكوني غالياه وسايباه في التلاجة، ممكن لو سبتيه اسبوع مثلا او اكتر تيجي تمسكيه كده تلاقيه قوامه ما بقاش حليب، او تلاقيه مسك. دوقيه لقيتيه طعمه حلو مسكر، يبقى ده تشيليه في الفريزر وتسحبي منه تعملي بيتزا، تعملي اي مخبوزات بريوش زي ما تحبي. لقيتيه طعمه مرر يبقى انت سبتيه بزياده لدرجه ان هو بعد ما راب وزاد بقى الوقت بتاع ان هو يروب، اخد وقت اكتر من وقته فباظ. طالما مرر يبقى باظ، البكتيريا بدل ما كانت نافعه بقت بكتيريا ضاره، فكده يبقى نرميه
ما نستخدمهوش. ما شربتي مثلا، ما ضربتيش الكميه وشربتيها كلها، مش عايزه تشربي لبن رايب او مش عايزه تاكليه، بتحطيه في كيس، طلعي الفريزر، يقعد بقى شهر 2 3، ما تعوزي منه طلعيه وفكيه واستخدميه بقى. اعملي بقى البيتزا، مخبوزات، زي ما تحبي. اعملي كيك، احلى كيك بيبقى باللبن الرايب. آه بعد الظهر بعمله كده، لقيته ماسك نفسه، رحت شايلاه في التلاجة. آه نشوف القشطة بتاعته اهي. دي اللي هي الساور كريم اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. دي الساور كريم، طعمها تحفة. دي بقى تعملي بيها سندوتشات، مربى فراولة عليها، يا نهار ابيض. اللبن الرايب اهو، هو مش زبادي، ده لبن رايب. معلش ادوقه، تحفة. وان شاء الله باذن الله هعمل مشروب لبن الرايب بالفاكهة، بدل ما نشتريه من بره. بعيش فينو بقى، انا جايب عيش فينو، اكله بالعيش الفينو، ممكن بقى عليه ممكن معلقة عسل، حلو قوي وحلو للهضم وكده. بتمنى انكم تشتركوا في القناة عن طريق الضغط على كلمة اشتراك اللي موجودة تحت اي فيديو. ولو عايزة فيديوهاتي توصلك اول باول، يبقى لازم كل فيديو تعملي عليه لايك وتكتبي تعليق او تعملي مشاركة، علشان دايما توصلك الفيديوهات نتيجة التفاعل على الفيديو. وان شاء الله المقادير هتلاقيها موجودة تحت الفيديو في صندوق الوصف. صندوق الوصف قدامنا على الشاشة، موجود في الجنب مثلث. المثلث ده تضغطي عليه هيفتح لك صندوق الوصف. في صندوق الوصف هتلاقي رابط الموقع، موقع مطبخ ساسي. اضغطي عليه هيدخلك على الموقع، هتلاقي الوصفة مقاديرها مكتوبة، والشرح كمان مكتوب بالصور خطوة خطوة. لو في وصفة عايزة تعرفيها بطريقتي وكنت أنا عملتها قبل كده، اطلعي فوق في اليوتيوب في مؤشر البحث، اكتبي اسم الوصفة وجنبها مطبخ ساسي، واضغطي انتر، هتظهر لك الوصفة لو أنا كنت عملتها قبل كده. جربوا إن شاء الله بإذن الله، هيعجبكم. مستنية تعليقاتكم واعجاباتكم على الفيديو إن شاء الله. وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة. كانت معكم ساسي من مطبخ ساسي مصر. باي باي.